عليكم ومرحبا بكم في لاشين سمير تعليم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لي برينسيپ دو لا كونطابيليتي جينيرال. هاد لي برينسيپ هادو مهمين باش مهمين على كل الشركات انهم يحترموا هاد لي برينسيپ هادو باش ان الشركه تنجح في لاكتيفيتي ديالها. اول برينسيپ غنهضروا عليه هو لو برينسيپ دو لا بيرمانونس دي ميثود اللي كيقول l'entreprise doit établir ses états de synthèse en respectant les règles et méthodes d'évaluation et de présentation d'une année à l'autre. يعني خاص l'entreprise دير les états de synthèse ديالها، يعني دير لو بيلون، دير سي بي سي، دير جورنال، وانها تحترم، يعني تطبق واحد لا ميثود. مثلا بحال جيستيون دو ستوك كاين بزاف ديال الميثود. كاين اللي كيدير اللي فو، كاين اللي كيدير الفيفو، كاين اللي كيدير الكميب. يعني الشركه ديالنا مثلا خدمت بالليفو هذا العام، خصها العام الجاي تخدم بالليفو، يعني ديما تخدم بنفس لا ميثود. نزيد دابا لو برينسيپ دو كلارتي اللي كيقول لي زوبيراسيون les informations doivent être enregistrées dans les comptes et sous la rubrique addictive. Les éléments des états de synthèse doivent être inscrits dans les postes addictifs sans compensation ni entre les comptes ni entre les postes, et les éléments d'actifs et de passifs doivent être évalués séparément. يعني خاص الشركة أنها تقيد أو تسجل كل حاجة في بلاصتها. مثلا لو تيغان يدار في بلاصتو، لي ميتال دو ترونسبور يدار في بلاصتهم، فورنيسور يدار في بلاصتو، كابيتال يدار في بلاصتو. المهم أي حاجة خاصها تقيد في بلاصة ديالها بواحد الطريقة اللي منظمة. ندوزو دابا لو برينسيپ دي كو هيستوريك اللي كيقول en vertu de ce principe, les éléments du patrimoine restant inscrits en comptabilité à leur valeur d'entrée exprimée en unité monétaire courant à la date d'acquisition. يعني خاص اي حاجه، مثلا الشركه شرات واحد لو تيغان ب100,000 درهم، خاصها تقيدو ب100,000 درهم في لو بيلون، وكيبقى ديما ب100,000 درهم ديما، واخا كاع يطلع الثمن ديالو كيبقى هو ب100,000 درهم. ندوزو دابا le principe d'importance significative اللي كيقول selon ce principe les états de synthèse doivent révéler tous les éléments dont l'importance pour affecter les évaluations et les décisions. Ces états ne doivent faire apparaître que les informations d'importance significative, c'est-à-dire celles qui sont susceptibles d'influencer l'opinion que les lecteurs peuvent avoir sur le patrimoine, la situation financière et les résultats de l'entreprise. يعني كاع هادشي اللي كيقاد مثلا لو كونطابل اللي قاد لي زيتا دو سانتي بواحد الطريقه اللي مزيانه ومنظمه، هادشي كيعاون حتى لي ديريجون اللي كيسيروا الشركه انهم يتخذوا دي بون ديسيزيون. ندوزو دابا لو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس اللي كيقول les charges et les produits doivent être rattachés à l'exercice qui les concerne. Ils sont comptabilisés au fur et à mesure de leur apparition comme compte tenu des dates de leur encaissement ou de leur paiement. يعني خاص لي شارج ديال 2020 يتقيدوا في 2020، لي برودوي ديال 2020 يتقيدوا في 2020. يعني كل حاجه خاصها تقيد في ليكزيرسيس ديالها، ماشي حنا درنا واحد لا شارج في 2019 ونجيو نقيدوها في 2020، راه ما يمكنش. كل اكزيرسيس عنده لي شارج ديالو، عنده لي برودوي ديالو. ندوزو دابا لو برينسيپ دو لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون اللي كيقول l'entreprise doit établir ses états de synthèse dans la perspective d'une poursuite normale de ses activités. يعني خاص لي زونتربريز انهم يديروا لي زيتا دو سانتيز وتكون عندهم النيه ديال الاستمراريه. يعني ملي اي واحد كيدير الشركه خاص تكون عنده النيه ديال الاستمراريه، النيه ديال ان الشركه ديما تبقى محلوله خدامه. دوزو دابا لو برينسيپ دو بريزونس اللي كيقول les produits ne sont pris en compte que s'ils sont définitivement acquis à l'entreprise. Les charges sont comptabilisées dès lors qu'elles sont probables. Les moins-values sont toujours enregistrées comme charges et les plus-values constatées entre les valeurs actuelles et les valeurs d'entrée des éléments de l'actif ne sont pas comptabilisées. يعني على الشركات أنهم يقيدوا ما يقيدوش لا برودوي حتى الشركه تشد الفلوس عاد كتقيد لا برودوي. اما بالنسبه لي شارج واخا يكونوا بروبابل ماشي مشكل، خصهم يتقيدوا.
واخا ما طرش ديك لا شارج تكون غير مشكوك فيها، خاصها تقيد. مثلا الشركه عندها عارفه هي واحد لو كليون، كاين واحد المونطون ما غاديش يخلصنا فيه، حتى كيتسمى لو كليون دو تيز، يعني عارف هو غادي يخلصك في واحد المونطون، وين واحد المونطون شاك فيه، يعني حتى داك المونطون كتعتبر شارج، يعني غادي تقيد واخا بروبابل ماشي مشكل. اما بالنسبه سميتو لي برودوي راه خاصهم ما يتقيدوش حتى لا سوسيتي او لونتربريز تشد الفلوس ديالها. وشكرا على المشاهدة، واللي مازال ما تابونا معنا في القناة يتابونا، وضغطوا على لايك، وضغطوا على زر الجرس باش اي فيديو يحطو يوصلكم، والله يعاونكم.